الفيصلي كلاكيت ثاني مرة في هذه البطولة بهدفين مقابل لا شيء. سعدنا يكون معي نجوم الفريق، يبدأ بأكرم الزيوي. أكرم بهنيكم، مباراة كبيرة احترمتوا فيها النادي الأهلي، لعبتوا بشكل مميز وفي النهاية أنجزتوا المهمة. أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، توفقنا من عند الله. بغض النظر احنا لمباراة أهلي أو غير أهلي، احنا اللي نلعب مباراة على النصف النهائي اللي تأهلنا للفاينل، نحترم أي فريق هنلعب ضده سواء الأهلي ولا غير الأهلي. زي ما قلت لك احنا انتظرنا لأنه مباراة نصف النهائي مش مباراة أهلي أو شيء. زي ما تعرف الأهلي كان لنا في تصريحات إنه هو يرد الثار، لكن الحمد لله رب العالمين نحن كنا قد المهمه الحمد لله رب العالمين. وهذه الناس اللي تقول المحللين، انا بصراحه العتب على المحللين وعلى الناس والاعلام المصري الكل يقول لك رشح الاهلي المصري، اكيد تو حيقول لك ان الاهلي اصلا مش عين على البطوله، بالعكس الاهلي المصري عين على البطوله وجاي بكمل فريقه. والحمد لله رب العالمين الكوره ما تمنش بالتاريخ ولا شيء، تمن بالعطاء داخل الملعب. الحمد لله رب العالمين كنا قد المسؤوليه، واكدنا الحظ اللي كان في المجموعات اللي في افتتاح البطوله، اكدنا الحظ اليوم اللي كان يقول فوز حظ، الحمد لله اكدناه اليوم الحمد لله رب العالمين. وان شاء الله لو في نهائي نقابل الاهلي المصري نحن ما عندناش مشكله، جاهزين. يوسف مبروك، عملتوا مباراه ولا اروع. يمكن كلام اكرم يؤكد ان الفيصل الاردني لم يكسب الاهلي في البدايه حظا، والنهارده بيكسبوا باداء وتكتيك. اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على الفوز. شباب ما قصرت، ما في شيء بكره القدم اسمه حظ، ما في. اللي بيشتغل وبتعب وبيجتهد بالملعب هو اللي بيفوز. الحمد لله رب العالمين، الشباب ما قصرت. نهدي هذا الفوز للجماهير اللي ساندتنا، جماهير الأردن كلها، وللاعبين ولكل الفيصلي جاي ياخذ البطولة من البداية. حكينا هذا الحكي واثبت هذا الحكي واثبت جدارته بالملعب. بنحكي الحمد لله رب العالمين، هفضل رب العالمين الحمد لله. مبروك. يمكن بهاء عبد الرحمن يعني قائد الفريق، يمكن بهاء بعد برضه ناس بتقول ان يعني النادي الفيصلي كان بيضيع كثير من الوقت، رايك ايه بصراحه في مجريات المباراه؟ طبيعي جدا انك تهدي الريتم وتعلي الريتم، لكن ضيعت وقت كثير، صح؟ اول شيء بدايه بسم الله الرحمن الرحيم، مش اكيد احنا يعني احنا الافضل بالشوط الاول، بنستحق ان نفوز احنا في المباراه. اكيد بهدي هذا الفوز للجمهور الكبير، جمهور النادي الفيصلي. يعني بعيد شوي عن الرياضه، يعني واجهنا يعني شويه مشاكل مع لاعبين النادي الاهلي، يعني شوي ما يعني ايه اللي حصل؟ يعني في كم من لاعب يعني متعاليين شوي على الكوره ومغرورين شوي، يعني الحمد لله يعني، بس قدرنا نفوز وقدرنا نغلبهم مره ثانيه. يعني حتى لو في ثالثه راح اغلبهم كمان، يعني ما عندنا اي مشكله. جمهور الفيصلي، نادي الفيصلي معروف خارج البلد وداخل البلد، واحنا من اول ما طلعنا من الاردن ناويين للبطوله، وان شاء الله باذن الله تعالى يعني ان شاء الله راح نروع الكاس على الاردن ان شاء الله. اكيد مبروك. شكرا. يا نجم، يعني النهارده عملت مباراه ولا اروع. يمكن خط الدفاع كان عليه ضغط كبير جدا من النادي الاهلي. يمكن مجريات المباراه الاهلي يعني يمكن قلب الطاوله وضغط بقوه من اجل احراز هدف، لكن في النهايه انتم انجزتوا المهمه. زي ما حكيت يعني باخر حديثك، انا بدي ابدا باخر حديثك. بالنهايه الفوز، يعني بدك تمشي هاي بطوله عربيه، مباراه ثقيله بتلعب قدام النادي الاهلي والنادي الفيصلي الاردني، مباراه ثقيله اكيد بدها تكون انت شوي محتفظ في التكتيك لحتى النهايه. الحمد لله لاعبتنا ادوا بشكل عالي تكتيك اللي طلبه المدرب، حاولنا انه احنا نسير المباراه، سجلنا هدفين وقدرنا انه نمشي المباراه من خلال خبرتنا في البطولات العربيه والمحليه. الحمد لله رب العالمين اكدنا في هاي البطوله علو كعبنا، علو كعب النادي الفيصلي خارجيا وعربيا، اكدناه في هاي المرحله. الحمد لله قدرنا نتجاوز الاهلي للمره الثانيه على التوالي، وهذا بالنسبه لنا شيء كثير كويس. الكل راهن علينا، سواء في الاردن راهن علينا بشكل ايجابي، لكن خارج الاردن كانت التوقعات بصراحه من قبل المباراه بنسبه 0 فوز للنادي الفيصلي، لكن احنا ما انتبهنا لهذا الشيء. احنا حكينا من بدايه اجتمعنا قبل المباراه، حكينا احنا ما بدنا نرد على اي تصريح، شفت انت ما اي لاعب صرح، حكينا بدنا نرد على هذا الحكي داخل المستطيل الاخضر. الحمد لله لعبت اليوم من الفيصلي ولعبت النشامه بشكل عام، وقت الدعك ببين معدنهم الاصيل، والحمد لله. مبروك. يمكن ضيفا الاخير، مباراه كبيره ومباراه مهمه برغم كل الضغوطات، بس يعني اكلم معاك بعد المباراه والثانيه ضيعتوا في وقت كتير، صح؟ يعني عصبتوا الجماهير وعصبتوا لعيبه النادي الاهلي، كان ده جزء من خطه كل يوم؟ اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. طبعا هي كره قدم، انت بتلعب ضد نادي الاهلي، نادي كبير، واذا ما عملتش هيك راح يكون عليك صعب الامور شوي. الحمد لله رب لعيبتنا قدروا يعملوا اللي بدنا اياه، وحققنا الفوز المره الاولى، هي المره الثانيه الحمد لله. وان شاء الله ربنا عندنا مباراه نهائيه، هسه ما نطلع على شيء ثاني الا المباراه النهائيه، وان شاء الله نجيب الكاس لجمهورنا الغالي اللي بالاردن. تتمنى تقابل مين، الترجي ولا الفتح؟ والله الفريقين قويات وما عندناش اي مشكله، احنا الحمد لله رب العالمين احنا بنلعب على الموجود. مبروك. الله يبارك. يمكن حديث وابتسامه وفرحه عارمه لجمهور ولاعبي فريق الفيصل الاردني بعد التفوق على النادي الاهلي مرتين متتاليتين في مشوار هذه البطوله. اليك الكلمه زميل العزيز طارق الحمادي، ولك بلقاء.